السلام عليكم، واش اخوتي؟ رجعت لكم فيديو جديد. في هذا الفيديو ان شاء الله، مبروك عواشركم بعدا، تصوموا وتعاودوا ورمضان مبارك سعيد. في هذا الفيديو كنبغي نهدي التحية لل sergent سيمو. أوه! تحياتي سيمو. المهم خليكم معايا، غنديروا les quiches. Les quiches نحتاجو فيهم، عندنا هادو من عند مول الحانوت، هادي فيها crème chantilly والبيض، بزار، ملحه، فرماج حمر، الربيع، dinde fumée، كفته، البصله. هادشي اللي كاين اخوتي، راه ساهل بسيط ومكونات راه كلشي عنده في الدار. رمضان هذا اخوتي، يلا نطيبو هادشي هذا. المهم اخوتي، زدنا الزيت والملحه ديالنا هنايا، غنزيدو البزار، راه ساهلين، وصفه ساهله. انا راه تنجيب لك غير الساهل، ما نجيبش لك شي حاجة صعيبة، كلشي ساهل حبيبي. نزيد الثومه، المهم اللي جالس راسو مسكين وما هو هادشي راه تنوجدو دابا، راه 5 دابا غيسال، كون هاني. ونتسناو يطيب. تنزيدو الكفتة لاله، ها هي. فيو الريغلو مسئيل. الا ما كانتش الكفتة ديروا دجاج ولا بيبي. المهم اخوتي، الكفتة هي تطيب، ملي تحسوا بها قربت طيب بحال هكا تنزيدوا شوية الربيع. الربيع حاولوا يبقى خضر. صافي اخوتي، كفتة طابت، غنمشيو ندريسيو دابا. المهم اخوتي، بعد ما طابت لينا الكفتة ديالنا غادي نبداو ندريسيو داكشي هنايا واللعيبات وكذا. بقاو معايا. تنديرو ال dinde fumée هو الاول، ديروه من التحت. كفته، sauce béchamel والبيض ضروري، هذه ضرورية. وفرماج حمر، فرماج حكو، انا ما عنديش حكاكه، ما فيهم نبقى نحك، قطعته بحال هكا اخوتي. المهم اخوتي، كما كتشوفوا معايا هما راه وجدوا، غديهم الفران دابا. يلا معايا نخشيو الفران. لالا وبقاي حاضيه، عندك تنسي راه يتحرقوا ولا شي حاجة. المهم اخوتي، ها اللي كيجي ديالنا كيفاش كيجيو، راه تيجيو ناضيين زعما بنان وكلشي مزيان، حيت حنا صايمين ما عندناش الحق نذوقوا. راه كيوجدوا دغيا وما كاملاش 15 دقيقة كاع. بالنسبة للفرماج جا بحال هكا حيت قطعتو مربع، الا درتوه حكيتوه زعما راه غيجي مزيان. المهم اخوتي، ما تنساوش like، subscribe، abonner وبلايزا.